السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي الملاح، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة نتوما والاهل والاحباب وجميع لي فان ديالي ومتتبعين خالد بادي. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا جيتكم بواحد الحلقة جديدة، الحلقة اللي كنت وعدتكم بها اللي غادي نهضروا فيها على كيفاش نخرج الكلب ديالي من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس ولا من اي دولة عربية في اتجاه اوروبا. شنو هي الاجراءات اللي كتطلب نديرها باش يدوز العمليه ولا تدوز العمليه بنجاح، وشنو هما الاوراق اللي غادي نحتاجهم باش ندوز من الديوانه ولا من الجمارك للدوله اللي كنعيش فيها. قبل ما نبدا هذا السيجي ولا قبل ما نبدا ان شاء الله هذا الموضوع هذا، نبغي نهضر في واحد القضيه اللي بزاف ديال التعليقات تلقيتهم في اليوتيوب اللي كيهضروا على اللغه اللي كنهضر فيها في الفيديوهات ديالي. انا اللغه اللي كنهضر فيها في اللغه اللي كنهضر فيها في الفيديوهات ديالي هي اللغه المغربيه الدارجه العاميه ديال المغرب، وكنحاول ما امكن انني نهضر ببعض الكلمات اللي هما باللغه العربيه الفصحى. كيف ما كتعرفوا انني كندير تدريب الكلاب، وتدريب الكلاب انا عندي بالفرنسيه، دونك كندير واحد المجهود كبير باش نوصل المعلومه، والناس اللي كيتابعوني من الدول العربيه الاخرى يقدروا يفهموا الكلام ديالي. الناس ديال العراق اللي يصيفطوا لي ميساجات ولا رسائل كيقولوا انهم ما كيفهموش اللغه ديالي، كنطلب منكم الله يجازيكم بخير ديروا شويه ديال المجهود. راني ما كنهضرش بالشينويه ولا ما كنهضرش بالصينيه، كنهضر بلغه عربيه. هذه اللغه اللي كنهضر بها فهي عربيه، يعني اللي يقدر لا ركزتي غير شويه راك تقدر تفهم اللغه ديالي. هذا هو الميساج اللي بغيت نوصل لكم، وكنعتذر الا كنت زعما كنهضر بواحد اللغه اللي ما كيفهمهاش الجميع. المصطلحات ولا اللغه الفرنسيه، قالوا بعض الناس انه كنهضر باللغه الفرنسيه. انا ما كنهضرش باللغه الفرنسيه، كنهضر باللغه العربيه. كاينين مصطلحات تقنيه في تدريب الكلاب انني ما كنعرفهمش المعنى ديالهم بالعربيه، ولكنني كنقولهم بالفرنسيه. كيف ما بعض يعني المدربين في دول عربيه اخرى كيقولوا كلمات بالانجليزيه، انا كنقولهم بالفرنسيه لانني كيصعب عليا انني نلقى المرادف ديالهم باللغه العربيه. كنتمنى ان شاء الله تلتمسوا لي الاعذار وحاولوا ديروا شويه ديال المجهود باش تفهموا اللغه ديالي وتحاولوا تستافدوا مع الكلاب ديالكم ان شاء الله. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا، وهو كيفاش ولا كيف نخرج الكلب ديالي من التريطوار ولا من الدوله العربيه اللي كنعيش فيها في اتجاه اوروبا، ولا كيفاش نجيب كلب من اوروبا. يعني الا شريت واحد الكلب من اوروبا كيفاش نقدر ندخله مثلا المغرب ولا الجزائر ولا تونس ولا العراق ولا ليبيا ولا الامارات، اي دوله عربيه. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنطرق لجميع التفاصيل، تابعوني ما تسابيوش. وسائل النقل اللي الكلب ديالي يقدر يسافر فيهم بامان اللي هما 3 ديال الوسائل. الوسيله الاولى الباخره، الوسيله الثانيه الطائره، الوسيله الثالثه السياره. هادو هما 3 ديال الوسائل اللي نقدر نمشي بهم مع كلبي ولا نجيب بهم كلبي بامان وما غادي نخاف من حتى شي حاجه. الوسيله الرابعه اللي كثير ديال الناس انهم كيستعملوها، وخاصه الدول يعني العربيه كالعراق وسوريا ولبنان ويعني غيرها من الدول، انهم كيصيفطوا كلبهم كبضاعه، يعني الفريط. هاد المساله هذه اللي انا شخصيا ضدها، ما كنحبش هاد المساله انني نصيفط كلبي كبضاعه، لانه ما كتعرفش اشنو لا سمح الله اش يوقع الكلب في الطريق. لهذا انا كنتفادى هاد المساله وما كنصيفطش الكلب ولا عمرني صيفطت كلب كبضاعه. ندوزو دابا لصلب الموضوع. الكلب الا بغيت نجيبو من اوروبا وانا كنعيش في دوله عربيه كالمغرب مثلا ولا تونس ولا الجزائر، شنو هما الاجراءات ولا شنو هما الاوراق اللي غنحتاج باش ندخل كلب من اوروبا ولا نجلب كلب من اوروبا ندخلو للبلد اللي انا كنعيش فيه؟ هذه مساله من اسهل المسائل يعني اللي تقدر دير باش تدخل كلب من اوروبا. يعني الناس بزاف كيحسبوا انه ولا شرا كلب من اوروبا يعني غيحتاج شي حاجه خياليه باش يدخلوا لارض الوطن. هذه غلط. يعني اول حاجه غادي ندير هي نلقى انسان اللي غادي يجيبوا ليا من اوروبا في الطائره، يعني صديق ولا عائله ولا مول يعني الجر ولا صاحب الجر ولا المنتج ديال الجر، الا بغى يجيبوا ليا يدخلوا ليا لارض الوطن. وغالبا الانسان كيقلب على صديق اللي كيعيش في ارض المهجر وكيبغي يدخل وكيجيب ليه معاه جر في الطائره. هذه المساله اللي كندير انا، يعني الاصدقاء ديالي ملي كيكونوا داخلين وكنبغي كيف ما قلت لكم، هذه هي الحاجه الوحيده اللي ساهله باش تدخل كلب من اوروبا، يعني من فرنسا ولا اسبانيا ولا المانيا ولا ايطاليا دخلوا مثلا للمغرب. الكلب اول حاجه خاصنا نعرفوا الاصول ديالو. هذه المساله دائما كنحث عليها، انه الكلب خاصنا نقلبوا على الاصول. دابا قلبنا على الاصول،
عجبنا الكلب، الكلب مزيان، شريناه، نقلبوا على صديق اللي يجيب لنا الكلب باش الكلب يوصل عندنا بامان. هذه المساله الثانيه. المساله الثالثه، الكلب ولا الجرو خاصو يكون عنده 3 اشهر فما فوق، يعني قل من 3 اشهر انه لا يسمح له بالدخول الى ارض يعني من الاراضي العربيه. علاش؟ لانه قل من 3 اشهر الجرو ما كيكونش يعني عنده التطعيمات ضد السعار، يعني تطعيم ضد السعار كنديروه من 3 اشهر فما فوق. يعني الكلب الا كان مطعم تطعيم السعار ولا الفاكسان ديال لاغاج يعني يدخل من اوروبا ما كاينش المشكل. كيكون عنده جواز السفر اللي هو كنا يعني شرحناه، يعني جواز السفر هو هذا جواز سفر فرنسي للكلب. يعني هذا الجواز هذا السفر هذا كيكونوا فيه التطعيمات اللي مطعم الكلب، يعني من ضمن التطعيمات خاص يكون تطعيم السعار. هذه مساله مهمه. الكلب الا كان عنده الكارني ولا الكارني فاكسان ولا الباسبور ديالو جواز سفر ما فيش تطعيم السعار انه لا يسمح له بالدخول الى يعني دوله عربيه. يعني كيف ما شفتوا مساله سهله بسيطه، اي واحد يقدر يجلب كلب من اوروبا يدخله لدوله عربيه. هذه مساله الثالثه. المساله الرابعه يكون عنده انكاج، يعني قفص من البلاستيك اللي كنستعملوه في نقل الحيوانات في الطائره. هذاك القفص كيكون يعني مؤمن سيكوريزي باش الكلب يكون في امان في الطائره. رابع حاجه هو الطائره اللي غادي تكون قبلات لنا الكلب كيكون عندها الاكسجين في السوت، يعني ماشي كاع الطائرات كيكون عندهم الاكسجين. الطائرات اللي كيكون عنده كينقلوا الحيوانات في السوت يعني في التحت فين كنديروا الحيوانات كيكون عندهم الاكسجين. الطائره اللي ما كيكونش فيها الاكسجين انها ما كتقبلش لك تنقل الحيوان. يعني كيف ما شفتوا معايا اسهل حاجه اننا نجيبوا كلب من اوروبا ندخلوه لدوله عربيه كالمغرب مثلا او الجزائر او تونس. اول حاجه نعاود معكم، اول حاجه يكون عندنا يعني صديق ولا احد من افراد العائله اللي يكون داخل من اوروبا ويجيب لنا مع الكلب. ثاني حاجه انه الكلب يكون عنده 3 اشهر مع فوق ما الى فوق، يعني يكون ديال التطعيمات ديال السعار اللي هي كنديروها من 3 اشهر فما فوق. ثالث حاجه اللي هو الكلب نديروه في قفص من البلاستيك، يعني الكلب ما نخليوش هكاك ونديوه للمطار ما غاديش يقبلوه لينا، يكون عنده قفص من البلاستيك. والاقفاص من البلاستيك راه الا مشيتو سيغ انترنت ولا مشيتو لجوجل راه غتلقاو الاقفاص يعني متنوعه في احجام متنوعه وفي ماركات متنوعه. يعني هذه مساله سهله الا بغيت ندخل كلب من اوروبا. دابا القضيه غادا تصعب شويه. انا دابا ساكن في المغرب ولا في تونس ولا في الجزائر وبغيت نسافر بكلبي لفرنسا ولا ايطاليا ولا المانيا ولا دوله اوروبيه، بغيت ندي معايا الكلب ديالي في الطائره ولا في السياره ديالي. المساله شويه كتعقد لانني غنحتاج الاوراق زياده على الاوراق اللي ذكرت قبيله، زياده على الاوراق كنحتاج اوراق اخرى. يعني الكلب ديالي مثلا غنمشي بالطائره، يعني انا كنعيش في المغرب وبغيت نمشي في الطائره. اول حاجه كندير الباسبور، الكلب خاصو يكون عنده الباسبور. ثاني حاجه الكلب خاصني ندير ليه ان سيرتيفيكا دو بون سونتي، يعني الكلب خاصو يكون عنده هاد لو سيرتيفيكا هادي ولا هاد الشهاده هادي ديال الطبيب البيطري. كنمشي عند الطبيب البيطري كيفحص ليا الكلب ديالي كيشوف واش فيه شي مرض معدي، يعني كالسعار مثلا. الا ما كانش فيه السعار ولا ما كانش فيه شي مرض معدي كيعطيني هاد الوثيقه هادي اللي كتاكد للجمارك انه الكلب ديالي يعني ما فيش مرض السعار. زياده على هاد الوثيقه هادي كاينه وثيقه جد مهمه اللي هي لو تيست ديال لونتي رابيك. هاد لو تيست هذا ديال لونتي رابيك هذا من اهم الاوراق، هذه من اهم الاوراق اللي غنحتاج في السفر. الا كنت كنسافر مع الكلب ديالي سواء كنعيش في المغرب وبغيت نسافر مع الكلب ديالي في اوروبا ولا كنعيش في اوروبا وبغيت نجي للمغرب بالكلب ديالي، هاد لو سيرتيفيكا ديال لونتي رابيك هذه مهمه. بدون هاد السيرتيفيكا هذه ما يمكنش لك انك دوز من الجمارك. علاش؟ هاد لو سيرتيفيكا هذه كنديروها عن طريق تحاليل الدم. كندي الكلب ديالي مثلا الجرو ديالي كنديه عند الطبيب البيطري كياخذ منه عينه من الدم وكيصيفطها كيبعثها للمختبرات في اوروبا، غالبا كتمشي لفرنسا. هاد العينه ديال الدم كيمشيو كيحللوها وكيشوفوا واش الكلب الدم ديال الكلب فيه كفايه ديال المضادات الحيويه ضد السعار. يعني الكلب خاصو يكون عنده مضادات حيويه
بكثره في الدم ديالو. الا كانت عنده يعني مثلا هذا الكلب هذا اللي هو كلب عندي سيزار، هذا الكلب هذا عنده 7.92 كيف ما كتشوفوا لتحت في اسفل الورقه، يعني فيها 7.92. اضعف الايمان واقل نسبه خاصو يكون الكلب كيتوفر عليها هي 0.5، يعني اضعف الايمان خاصو يكون عنده 0.5. سيزار عنده 7.95، يعني المضادات الحيويه عنده طالعه بزاف في الدم. هذا يعني ان الكلب كان ديما كيدير التطعيمات ديالو في الوقت وديما محمي من السعار. هذه الوثيقه هذه هي اهم وثيقه اللي تقدر تسافر بالكلب ديالك بها. الا ما كانش عندك هذه الوثيقه هذه راه ما تقدرش تسافر بالكلب ديالك، وخاصك ديرها 3 اشهر قبل السفر، لانها كتطلب واحد الوقت. يعني كيف ما قلت لكم الورقه ولا التحاليل كيمشيو لاوروبا مثلا فرنسا وكيداروا التحاليل في المختبرات الفرنسيه، والنتيجه كيبعثوها لك في الفاكس ولا باغ ميل، كيبعثوها للفيترينير ولا الطبيب البيطري، هو كيخبرك يعني كيخرج لك هذه الورقه هذه بالنتيجه ديال لو تيست ولا ديال الاختبار. دونك المساله واضحه. كيف ما قلنا الا بغيت نسافر بالكلب ديالي من بلد عربي في اتجاه الديار الاوروبيه، خاصنا باسبور، خاصنا سيرتيفيكا ديال صحه جيده ديال بون سونتي كيعطيها لنا الفيترينير بلا الكلب ديالنا ما فيهش شي مرض معدي، ولو سيرتيفيكا لو تيست ديال لونتي غابيك. يعني لو تيست ديال لونتي غابيك هذا الرقم هذا ديال 7.92 خاصو يكون اقل حاجه 0.5. دونك هذا الكلب هذا اللي هو سيزار انه المضادات الحيويه عنده طالعه في الدم وما عندوش المشكل في السفر. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد المراحل هادو الا بغينا نسافروا بكلبنا من دوله عربيه الى الديار الاوروبيه. دابا نجيو للمساله الاخيره. المساله الاخيره اللي هي انا كنعيش في اوروبا، مثلا انا كنعيش في فرنسا ولا ايطاليا ولا اسبانيا ولا المانيا، المهم دوله اوروبيه، وعندي كلب وبغيت ندخلو غادي فاكونس غادي سياحه ولا غادي عند العائله وبغيت ندخلو معايا للدوله ديالي اللي هي دوله عربيه. دونك المسائل اللي غادي نحتاج الا كتجي في الطياره، المسائل بسيطه. غادي نحتاج باسبور اللي هو فيه التطعيمات، غنحتاج كاج يعني قفص من البلاستيك، لان ما يمكنش لي ان الكلب يكون اون ليبرتي ولا بحريه، خاصو دائما يكون في قفص اون بلاستيك. غنحتاج لو سيرتيفيكا دو بون سونتي ديال الفيترينير ولا ديال الطبيب البيطري، وغادي نحتاج لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك، لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك ولا تيست ديال لونتي غابيك اللي هضرت عليه من قبل. دابا هذه طائره، وغالبا طائره ما كيطلبوش مني هاد الورقه هذه، يعني قليل فاش كيطلبوا هاد الورقه هذه ديال لونتي غابيك. دابا الا بغيت نسافر بالسياره، يعني غنسافر بالسياره ديالي، دونك كناخذ الكلب ديالي، كناخذ الاوراق اللازمه وكنهز الطوموبيل ديالي ولا السياره ديالي، كندير فيها الكلب، المسائل اللي كنحتاج، وكنشد الطريق. ملي كنمشي في الطريق يعني كنقطع فرنسا كنوصل لاسبانيا، ملي كنوصل لاسبانيا كنوصل للجمارك. الجمارك يقدروا يطلبوا لي انا وزهري، يعني مساله حظ، يقدروا يطلبوا مني هاد لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك ديال المضادات الحيويه، كيشوفوا واش هما كثار في الدم ولا قلال، كيقدروا ما يطلبوهاش مني. غالبا ما كيطلبوهاش منك الا كنتي غادي من دوله اوروبيه غادي لدوله عربيه، ولكن حذاري ثم حذاري ثم حذاري في العوده. في طريق العوده ملي كنكون جاي مثلا من المغرب وكندوز على اسبانيا، دائما كيطلبوا مني هاد الورقه هذه. علاش؟ لان هاد الورقه هذه فهي يعني اختبار كنشوفوا به واش الكلب فيه المضادات الحيويه محمي من ضد السعار. يعني ملي كنمشي لدوله عربيه، الدول العربيه بالنسبه للاوروبيين معروفه بالسعار، ما كيبغوش ياخذوا لو ريسك. كيمشي كلب يدخل لدوله عربيه، ملي كيبغي يدخل عندهم لبلادهم كيبغيو يعرفوا واش هذا الكلب راه خرج من الدوله الاوروبيه محمي وعنده لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك ولا ما عندوش. دونك هاد السيرتيفيكا هذه الا ما كانتش عندك ووقفوك الجمارك في اسبانيا غادي تبقى محجوز تما مده ديال شهر وما فوق. وقعت الاصدقاء ديالي انهم ما داروش هاد لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك، ما داروهاش، مشاو للمغرب من هنا ملي كانوا غاديين من اسبانيا ولا من المانيا، كانوا غاديين ما كاينش المشكل. والسيد صديق ديالي من هولندا بقى محجوز في المغرب
ماشي محجوج يعني في الحبس، محجوج يعني مبلوكي مشدود يعني مده ديال شهر، حتى خرجات ليه هاد لو سيرتيفيكا عاد طلقوه وخلاوه يدوز من الجمارك. يعني ملي كتكون غادي راجع من المغرب داخل اوروبا انك ضروري تكون عندك لو سيرتيفيكا ديال لونتي غابيك. الا ما كانتش عندك هادي كيوقفوك كيحبسوك كيقول لك انت دوز وكلبك ما يدوش. يعني بطبيعه الحال ما غتخليش كلبك في الديوانه ولا غتخلي كلبك في المغرب ولا تخليه في الجزائر ولا تونس، ضروري تدخل معاك كلبك لاوروبا. دونك كتدخل البلد اللي انت فيها وكدير كتمشي عند الفيترينير ولا كتمشي عند الطبيب البيطري وكيدير لك ياخذ لك عينه من الكلب وكيبعثها لاوروبا كيديروا لها التحاليل ويقلبوها وكيعطوك النتيجه. ومن بعد ملي كتحصل على هذه النتيجه عاد كيسمحوا لك انك دوز من الديوانه. دونك كيف ما لاحظتوا هذه الورقه هذه تقدر تعطلك شهر ولا شهرين على الدخول لاوروبا. دونك حذاري الدراري ثم حذاري من هذه المساله هذه. نعاود معكم بعجاله، الا كنت غنخرج مع كلبي من المغرب نمشي نديه لاوروبا خاصني الباسبور، خاصني لو سيرتيفيكا ديال بون سونتي يعني كيعطيها لي الفيترينير، سيرتيفيكا ديال صحه جيده انه الكلب ما فيه شي مرض معدي، وسيرتيفيكا ديال المضادات الحيويه يعني لونتي غابيك نشوفوا الجسم ديال الكلب ديالنا واش محمي كفايه من ضد السعار. دونك هذه ملي كنت خارج من المغرب غادي لاوروبا. الا مشيت من كتجي من اوروبا، انا كنعيش في اوروبا وغادي للمغرب، دونك هاد الاوراق هادي حتى هما كيكونوا ضروريين باش ندوز من الديوانه. نقدر في لالي يعني في الذهاب ما يطلبوش مني هاد الورقه هادي ديال لونتي غابيك، ولكن في العوده ضروري انهم كيطلبوها عند ليا حيت الكلب كان في واحد البلد اللي فيه السعار بكثره. يعني الدول العربيه بالنسبه للاوروبيين راه معروفه عندنا بالسعار وكيقولوا عندنا الكلاب الضاله بزاف وما كيدقوش لهم التطعيمات، لهذا كيبغيو يحميو الناس اللي كيعيشوا في اوروبا، ما كيخليوش الكلاب اللي كانت في الدول العربيه انها تدخل لاوروبا. دونك كنتمنى الدراري تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه هذه ونكون يعني رديت على جميع الاسئله ديالكم. هذه الحلقه كنتو كتسناوها بفارغ الصبر لان بزاف ديال الناس كيبغيو يسافروا بالكلب ديالهم وبزاف ديال الناس كيحبوا يجيبوا كلاب من اوروبا وكيحتاروا ما كيعرفوش شنو هما الاوراق اللازمه اللي غادي خصهم باش تجلب كلب من اوروبا. كيف ما قلت لكم باش تجلب كلب من اوروبا من اسهل ما يكون خاصك الباسبور هو اللي خاصك، والكلب يكون عنده لا غير، يكون عندك الباسبور الكلب يكون عنده الجرو يكون عنده الباسبور، والكلب ولا الجرو يكون عنده 3 اشهر فما فوق، لانه ضروري يكون دق ولا عنده التطعيم ديال ضد السعار. هذا ما غتحتاج، وغتحتاج انسان اللي غيجيبوا لك من اوروبا يدخلوا لك للبلد اللي كتعيش فيه، المغرب الجزائر تونس ولا شي بلد اخر. دونك المسائل راها بسيطه الدراري. كنتمنى كيف ما قلت لكم الى عجبكم الفيديو ديروا بارطاج، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم باش الفائده تعم. ما تنساوش ديروا جيم لاشين ديالي وبارطاجيو لاشين. عافاكم الدراري اللي فان ديالي اللي كيحبوا لاشين وبغاو لاشين تكبر، حاولوا عافاكم تاخذوا لو ليان ديال لاشين، خذ لو ليان وبارطاجيه على الفيسبوك ولا على مواقع التواصل الاجتماعي باش الناس حيت بزاف ديال الناس ما فراسهمش هاد لاشين هادي، وباش لاشين ديالنا تكبر وتكبر العائله ديالنا. وما تنساونيش بالكومونتير، راه لي كومونتير ديالكم كيف ما قلت لكم كنقراهم دائما وكنحاول نرد عليهم ما امكن. والاخوه العراقيين ولا اللبنانيين ولا السوريين يسمحوا لي بزاف الى اللغه ديالي ما فهموهاش حيت كنهضر بالزربه، هذه لغتنا مغربيه كنفتخروا بها وكنحبوها. دونك الدراري اللي بغاو يستافدوا كيف ما كتصنتوا المدربين اجنبيين كيهضروا بالالمانيه ولا كيهضروا بالانجليزيه، حاولوا ديروا واحد المجهود مع اخوكم خالد بادي المغربي الا بغيتوا تفهموا اللغه ديالي. تبارك الله عليكم، ديما من قلب خوتي.